يا صباح الفل والعسل والياسمين على عيونكم يا حلوين، عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الولاد عندي النهارده حابين يفطروا شعريه بالحليب. تمام. فقلنا ايه نعملها لهم ونراضيهم ونكبر بخاطرهم عشان ربنا يكبر بخاطرنا. تمام، يلا بينا نسمي بالله ونصلي على الرسول ونبدأ وصفتنا النهارده. هنولع على اللبن اول حاجه يغلي. تمام. وبعد كده هنولع على الشعرية نحمرها، هنحط حتة زبدة. هنسيح الزبدة وبعد كده نحمر الشعرية، نحط عليها السكر وشوية مية على بال اللبن هنا ما يغلي. هنفضل نحمر فيها لحد ما تاخد اللون الوردي الذهبي. تمام. وبعد كده نحط لها السكر والمية. اعملي لولادك كل اللي نفسهم فيه ومتعيهم كده. ربنا يخلي كل ام لولادها، ما تحرمهمش من حاجة. كل اللي يطلبوه منها تعمله لهم بأسهل وأبسط الطرق. ولادنا دول هم أغلى حاجة عندنا، يا رب يخليهم لينا يا رب، اللهم آمين. هنحمر الشعرية لحد ما تاخد اللون الوردي. خلاص كده حمرنا الشعرية، بقت جميلة اهي، لونها ذهبي حلو قوي. هنحط لها 3 معالق سكر او على حسب ذوقك واختيارك، انتي تحددي كم معلقة. تمام. وهنقلبهم كلهم لحد ما السكر يتكرمل شوية مع الشعرية. وبعد كده نحط لها المية، هي تغلي وتتشرب، نوطي عليها لحد ما تستوي وتبقى حلوة. تمام. هنقلب معاها السكر شوية كده لحد السكر ما يتكرمل. تمام. وهحط لها كوبايتين ميه عاديه من الحنفيه. بس كده. تمام. هنسيبها بقى لما تتشرب وبعد كده هنوطي عليها تستوي وتبقى خلاص كده جاهزه. وهنا غلينا الحليب وكده جاهز. تمام. هسيبها لحد ما تتشرب وهوطي عليها لما تستوي خالص. وبكده خلاص الشعريه استوت اهي. تمام. وبقت زي الفل، هي ما بتاخدش وقت خالص، سهلة وبسيطة وسريعة، وفطار حلو للولاد بيفتح النفس برضو ولذيذة يعني. تمام. هندوق كده معاكم.
تحطيها كده وتزودي عليها سكر على حسب ما انت عايزة. ماشي، بتخليها على حسب ذوقك. وبعدين تحطي عليها اللبن. بصي حاجة بقى كده جميلة جميلة جميلة. بس كده تغرقيها بقى في اللبن كده، تقلبيها مع السكر، حاجة يعني تحفة، جميلة جميلة جميلة. وجبة غنية ومشبعة ومغذية للولاد وحلوة جدا. ندوق كده مع بعضينا. تحفة بجد، حاجة كده وهم، جميلة جميلة جميلة، تعمر الدماغ وتغذي الولاد وتخليهم طول النهار شبعانين وحلوين وجميلة وحلوة، يعني حلوة ووجبة في نفس الوقت، حاجة حلوة ووجبة مغذية، وجبة أساسية. بصراحة جميلة جميلة وتحفة. أتمنى تشاهدوا الوصفة كلها كاملة وتجربوها وتقولوا لي رأيكم في التعليقات. كنت معاكم رحاب حسين.